سلام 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 حبوبات، السلام عليكم ومرحبا بكم مع مطبخ سلمى نسرين. اليوم جينا نشاركوا معكم هذا الفيديو، حلوة بسيطة وهشيشه، حلوة السيار يا بنات. نبداو بالمقادير، نقولوا بسم الله. عندكم شي حبه بيض، كاس زيت، نصف كاس سكر glacé، كاس نشا، عندكم la vanille، وعندكم flan مغرفه صغيرة، وعندكم قريصه ملح. نبداو في récipient، جوج حبات بيض، نصف كاس سكر glacé، la vanille وقريصه ملح. انا هنا خلطتها بال batteur يا بنات، نتوما تقدروا تخلطوا بيدكم بصح بال batteur خير. نضيفوا هذاك الكاس تاع الزيت تدريجيا، علاه؟ باش كي نكملوا العجينة ما يخرجلناش هذاك الزيت مع الاخر. نبداو نضيفوا كما راكم تشوفوا حتى نكملوا. عندكم مغرفه صغيرة تاع flan vanille، هاد اختياري ال flan، ما عندكمش ما ديروهش. عندكم كاس معمر تاع نشا la maïzena، ونخلطوه ونضيفو تدريجيا الفرينة. عندكم كيس خميره الحلوى نضيفوها، ونبداو نلمو في العجينة والفرينه تدريجيا حتى تتلم لنا ان شاء الله. كما راكم تشوفوا نحطوها في كيس بلاستيكي ونستعملوها. كما تشوفوا هنايا عندي بزاف les moules، عندكم هذيك الشباكيه، عندكم les moules قلب تحبوا مدور كما تحبوا. هنا عندكم عده طرق للاستعمال، تحبوا تقطعوا ديروا بال moule بعد ديروا الشباكيه هذيك تاع السيار، ولا كاين كما كنتو تشوفوا هنا خرجت لي ما يعني ما نقولكمش ديروا استعملوها هاد المرحلة، لا خاطرش انايا سيت عده طرق باش عرفت، يعني كما نقولوا جربت كاع الطرق. بصح طريقه انك تحطي طبستي العجينة كما راكم تشوفوا، تحطوا فوقها هذاك السيار هذاك الرشام وتقطعوه بال moule. هذه احسن طريقه يا بنات، نوصيكم بها، جربوها، يعني واحد الحلوة ما شاء الله. كما راكم تشوفوا هنايا ابسطوا ديروا هذاك الرشام باش تقطعوه هكا، باش تقعد لكم الحلوة تاعكم صغيرة في السنيوه، ونطيبوها على 180 درجه كما تحبوا تحمروها ولا تحبوا تخلوها بيضة. انا حمرتها شوية parce que جاتني ما خير كما نقولوا خير. كما راكم تشوفوا هنايا كي طابت الحلوة تاعنا، نبداو في التزيين. مرحلة التزيين، عندكم معجون ولا عندكم شوكولا فوق bain-marie فوق حمام مائي كما راكم تشوفوا هنايا. هنا les gants شوية صعب لي شوية العملية، كما راكم تشوفوا طبيسي هكذا باش ما الشوكولا تقعد يعني ما تدوش بزاف شوكولا. هنايا درت لكم رشه تاع سكر glacé من الفوق، هنا تقول صبغت هاد كما راكم تشوفوا. هنايا درت المعجون، استعملت المعجون وجوز الهند. نقول لكم فرجه ممتعة يا بنات، جربوها على ضمانتي، ناجحة هاد الوصفة يا بنات، وهشيشه وتذوب في الفم، تذوب يعني ما شاء الله. حلوة تاع الزيت يعني ما فيهاش تكاليف. ما تنسونيش في les commentaires، les j'aime يا بنات، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله ووصفه اخرى. سلام سلام حبوبات.